बार ini saya sekarang di situ belakang kita tapi kenapa kita kecilin kepala juga nggak apa-apa, Pak. Kecilin kepala juga nggak apa-apa. Nah, ini bagus, Pak. Siamo qui. Io alle di ठीक है अंदर कर लीजिएगा गिरेगा तो भी नहीं गिरेगा Kuatnya kok sekali. Olduğunu bilsin.
يفهمك سنة الصلاة سنة سنة عجيب الساحة الآن كلنا واقف لأنه واقف شغل رقم واقف ما قدرش يطلع فوق لا خليك واقف كده هتوقعنا كلنا
هذا باب التوبة الذي كتبت عليه آيات التوبة. هذا الشيخ عبد الله حفيد الشيخ عبد العزيز، أكبر أحفاد الشيخ عبد العزيز الشيبي. لا يذكر في النت. نت مين يا عمي؟ هذا شيء خاص. هذا نتبار، هذا نتبار نتبار إيه لما دخل في قناة كانوا هيبة مو شرع. لا يا حبيبي احنا ما نبغى السادة غلطانين، يقولوا لا تحكي الشفت كان غلطانين حبيبي. هذا كان يربي عن جهل. لأن احنا ما نبغى أحد ينقص تكفي لا ولا صحيح. إلا عايشك مسلم لا ولا قيمة. هي مو قصة إنه استخدم شوف الشيء، قصة وقاطع الرأس الكعبة هيبة وجلالا لله سبحانه وتعالى. ورسول الله قد دخلها مقاطع الرأس لا يدخلها دخول الفاتحين، وهي من هذا الباب. هذا نحن نقص قصر الملك يتساوي كذا. يقولوا يشبه هذا داخل هذا مجانين. الله يخليك لا يطلع صورة. يا ابوي ما صورت اشخاص. انا صورتي الله يخليك. ولا انت ولا غير. اعتمد علي، خذ الجوال. انا قلت له ما يجوز تصور بس. ايه لا والله انا بصور التاريخ هذا. وما يصور ولا فرق. هو اي واحد حتى ينصح الله لأنه إحنا يمين